جبت لك فلوس باش تعطيهم لك ما يسواش. يعيش بنتي بالمجد هذا خبر يهبل. حتى هو موات هبالها كان هبالك. منين دبرتهم الفلوس؟ خذيت تسبقة شهرين وزينات بارك الله فيه. اليوم خذيت تسبقة والاشهر الجايين باش نعملوا معاه؟ انا تعرف الفلوس اللي يدخلوا لي من بيع الحرير يجعلهمش يكفيونا باش ناكلوا ونشربوا ونلبسوا. بي يحلها اللي ما ينام الليل. هذاك فاش لقيتك زعايم وحلتونا في هالكريدي انت وبنتك، ومن بعد تجي تقول لي يحلها ما ينام الليل. شو مدخلني بربي في الكريدي نتاعكم؟ مش انت اللي طلبت طلاق بعد شهر من عرسك؟ ليزي خليتنا ضحكه في فم اللي يسوى وما يسواش، وزيد وحدتنا مع الراجل. بيا خف شوية على الطفلة. خف خف هاكا دلالك ليها وين وصلنا، يقعدوا فيها وحدكم. يا بيا قمر، يا قمر. السلام عرفي. كل شيء مريكل عرفي. ما جيت الا ما تهنيت وشفت كريتها يتكيف بعينيا. كيفاش عملت باش قنعت شماتة؟ قلت له نعطيك 500 دينار. 500 دينار؟ تجد عليك عارف انت نطمع فيه هذاك هو نعطيه الكلط. البارح طيشت له 5000 والمرة الجاية كان يقول لي اعطيني نعطيه في وجهه. وكي يفضحك يا سي نعطيه في وجهه؟ كيفاش باش يفضحني؟ يمشي لعلي مثلا يقول له راني بعتك وما خلصونيش. صحيتك راجل وزيد الرجال. ما فما شوية جلبانه بالعلوش الداخل، ادخل كملها. نلعب ولا نحرم؟ وش بيك يا كريتي؟ نلعب ولا نحرم ولا ما فماش كورة؟ ما فماش بلاصة. لا ما فماش كورة. شنو هي نهار اليوم الاحرف عاد؟ دي برا ما تلعبش شبيك. كريتة عم شور. قوم وظلي تنجم فمك. كيف تكروري؟ كلم. مثل القناري حب يولي ورجال. انا شور متاع ولاد الحوم. ايش هنا انت؟ ارجع هنا، ارجع هنا. هتروس بالك التكروري. ليه والله ليه؟ ريتك قبيلة معاك. تكلم. مرة ولا اثنين. زي الواحد منكم يحط سيجارة في يده ولا يمس طرف تكروري قطعه طروف طروف. باهي. ها؟ باهي يا عماني. روح بيه. هذه صاحبنا. تيودي شي يمك فما زوز هذوكم متفاهمين فيهم، لما ذوما هاي الطب. حاضر كبرات شاف. هذا كبرات شاف تدمر كم نرجع عليك توا. ايش بيه فما؟ امشي البيعة متاعنا الكل تجيبهم الكل هنا. ايش بيه؟ يبيعوا للصغار. انا صغار. يبيعوا للصغار في التكرور يا خليفة.